السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان مرحبا بكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نتعلموا شي حاجة جديدة وهي كالتالي. في الفيديوهات السابقة درنا كونتور دي كونتور ابخي كونتور ودي كونتور. دونك واش كاينة لا بوسيبيليتي باش ندير ان سول سيركوي يدير ليا كونتور دي كونتور اون ميم طون؟ دونك كيفاش؟ دونك واش ممكن ندير واحد الكونتور وديك واحد سيركوي يدير ليا كونتور ودي كونتور افيك انا اللي غادي نتحكم فيه على برا، ندير واحد لونطري نتحكم فيه، ندير فيه حيت ملي كنقول انا واحد السيركوي الكترونيك ولا سيركوي نيميريك، لي فالور ديال لونطري شنو غادي تكون؟ الا قلت انا اكس سي تا لونطري، دونك فقط عندك جوج ديال لي فالور، يا اما اكس ايكالا زيرو ولا كان ان. شحال غادي تدخل؟ بما انه ستان سيركوي نيميريك كنكونتر ستان سيركوي نيميريك، شنو غتدخل؟ يا اما تدخل ليه زيرو اي ان اكس، يا اما تحطو 5 فولت اللي كيكالا ان، ولا الا كنتي انت خدام تي تي ال، هادشي راه ديجا هضرنا عليه. دونك ولا اكس كتحطو في الكراوند في لاماس، دونك كتحطو في الكراوند مزيان باش تعطيه زيرو، باش نقولو سي الي بخوندر لا فالور زيرو. دونك هادشي اللي كاين. دونك فوالا واش ممكن ندير انا واحد سيركوي يدير ليا كونتور ودي كونتور نتحكم فيه. الا بغيت انا كونتور نحطو في زيرو، الا بغيت دي كونتور نحطو في ان، ولا لا فاش بغيت الكونتور نحطو في ان ودي كونتور نحطو في زيرو. دونك هادشي اللي غادي نشوف. واش كاينه لا بوسيبيليتي؟ وي كاينه لا بوسيبيليتي. كيفاش كاينه هاد لا بوسيبيليتي؟ دونك فوالا نشوفو وكيفاش غادي نديرو باش نتخاصيو انا واحد سيركوي يدير ليا كونتور اي دي كونتور اون ميم طون. دونك فوالا في هاد لوكا فقط كنهضر على واحد كونتور دي كونتور توجور اسانكرون. دونك شفنا لي غولاسيون ديال لا باز ديال في الفرون ديسوندون اي الفرون مونطون. اشنو قلنا؟ توجور باش نديرو حيت لا سول ديفيرونت بين هذا وبين هذا فقط كاين في السينيال دورلوج. واش غنجيب السينيال ديالو من كيو ولا كيو با اكسيتيرا. هادشي اما بالنسبه لهذوك الجوج ديال الاخرين جي اي كا ايكالا ان سون كونستون. دونك اشنو قلت لكم باش تعمروا هذه شنو غادي تمشي؟ غادي تمشي توجور دي كونتور، هو اللي غادي يعطيك ابخي غادي تستنج الكونتور. دونك في الفرون مونطون اش، هنا في الفرون مونطون كيكون عندنا اش داير بحال هكا، اش الي ترونكي. دونك كنقولوا بلي اش اي ترونكي الي غوسوا كوا؟ الي غوسوا لو ترونكي. شنو هو لو ترونكي؟ اللي هو كي اي موان زد. فوالا هذا هو لو ترونكيل. هنايا كنهضروا على اش بار. دونك اش بار، دونك في هاد لوكا اش بار ني با ترونكيل. دونك اش بار ني با ترونكيل الي غوسوا كوا؟ اشنو غادي يشد؟ غادي يجيب السينيال دورلوج منين؟ من شي واحد اللي هو ني با ترونكيل كي اي موان زد بار. با ترونكيل ترونكيل. دونك هنايا غادي نديرو لانفيرس، اش اي الي غوسوا، بما ان هنا غوسوا كي اي موان زان، دونك هنا غادي يكون كي بار اي موان زان. هنايا اش بار الي غوسوا كي اي موان زان. فوالا دونك سي لانفيرس. دونك هادو كيما قلت لكم ترونكيل مع ترونكيل، ني با ترونكيل مع ني با ترونكيل. ابري فوالا ابري انت غادي تستنتج هادو، غادي دير فقط لانفيرس ديالك. درتي هنا كي بار غدير هنايا كي، درتي هنايا كي غدير هنايا كي بار. هادشي اللي كان. فوالا دونك واش كاين؟ واحد السيركوي اللي غادي يدير لي هادشي. دونك واحد السيركوي تكون عنده واحد لونطري انا اللي غادي نتحكم فيها، ما نديرش قدام لابورت حيت هادي حيت لكم واحد لابورت. دونك كندير هنا واحد المربع سمي هذا ان سيركوي. فوالا اكس نعطي انا هادي انا اللي كنتحكم فيها. فوالا انا اللي كنتحكم فيها. دونك عنده ان دوطر اونطري. الا درت هنايا اكس، دونك فوالا الحاجه اللي مشتركه هنا كي موان زي كي موان زد. دونك هنايا نربطو مع كي، نربطو انا مع كي اي. واش كاين واحد السيركوي الا عطيت انا اكس زيرو يخرج ليا هنايا كي اي، ولا عطيتو ان يخرج ليا كي اي بار؟ واش كاين هاد السيركوي ولا لانفيرس زيرو يعطيني هذا؟ وي كاين ان سول سيركوي هو اللي غادي يدير ليا هادشي. وهي شنو هي؟ هي لا بورت. اش من بورت؟ كزار هي اللي كدير لي هاد الخدمه فقط. دونك نشوفو فوالا نشوفو هذيك لا ريلاسيون ديال كزار. هي كزار. فوالا كزار. دونك هادي هي اف. ابخي واحد لونطر انا اللي غادي نتحكم فيه، واحد لونطر نربطها مع كي اي. فوالا
فغادي نمشي انايا لوكا ديال الكونتور ولكن فخومونطون، في لوكا ديال فخومونطون هنايا فخون ديسوندون، ندير فقط هكا الرمز ديالها فخون ديسوندون لي فخومونطون. فوالا لا غولاسيون ديال الكزوره شنو هي؟ اف ايكالا كومبيان؟ ايكالا اكس بار مضروب في كي بلس اكس مضروب في كي اي بار. هذه هي لا غولاسيون ديال. دونك الا بغيت انايا كي اي اللي هي هذه انها افيك لا سورتي هذه خاصني نربطها معايا، غادي نربطها مع اش، هذه غادي تمشي لاش في لوكا ديال فخومونطون غادي تمشي لاش. فوالا دونك الا بغيت انا الكونتور على اشنو غادي نعطي لا فالور ديال اكس باش يعطيني الكونتور، خاص يعطيني كيوبار باش يعطيني هاد كيوبار. شنو غادي نعطي الاكس؟ خاصني نعطي ليها. الا عطيت هنايا لاكس زيرو هذا راه غيمشي ليك، دونك انا بغيت هذا يبقى لي وهذا يمشي، دونك هنا غادي نعطي فيه اكس غنعطي ليها واحد باش يبقى لي هاد لو تيرم. الا عطيت ليها واحد دونك لو بار ديال واحد هو زيرو، دونك باش يمشي ليها هاد لو تيرم. دونك الفخومونطون الا بغيت انا الكونتور هنا عاوتاني الكونتور هنا دي كونتور دي كونت. فوالا donc x égale à combien? X égale à combien? X égale à combien? X égale à combien? Voilà. مازال اشنو قلنا في لوكا ديال الفخومونطون اش الا بغيت الكونتور خاص اش يغوصوا كيوبار، باش تغوصوا هاد كيوبار شنو خاصني؟ اكس نعطي ليها واحد. الا بغيت كي الا بغيت هاد كي خاص اكس اشنو؟ خاص اكس الا عطيت ليها زيرو لو بار ديال زيرو ايكال ان باش يبقى لي هذا هنايا زيرو غادي يمشي ليها، دونك هنايا نعطي ليه زيرو. وهنا 100% يقدر يكون لانفيرس. فوالا علاش؟ حيت هنايا لو با ديال اش بار، دونك هنا غادي يكون لو بار. لو كونتور خاص يشد بوا يشد كي اي موان زان باش يكون عندنا كي موان زان شنو غادي نعطي للاكس؟ هاد كي الا بغيت هادي خاصنا نعطي ليها زيرو، دونك زيرو وهنايا 1 سي لانفيرس. سي لانفيرس. دونك هذا هو السيركوي ديالها. دابا غادي ندوزو باش نتخاسيو اللوجيغرام، فقط لوجيغرام. الكرونوغرام ما كيهمنيش، فقط هادي يقدر تحط لكم في شي بروبليم ومزيان بحال هكا كيتحطوا لي بروبليم بحال هكا كيتحطوا لي بروبليم في النيميريك، شي حاجه تخدم فيها الدماغ ديالك. قال لك اودي واش ممكن ندير لك واحد السيركوي يدير كونتور دي كونتور او ميم طون؟ قلتي ليه وي. قال لك اودي رياليزي لي هاد السيركوي اش نبوخت استعملتي واش من سيركوي لوجيك استعملتي، اش من سيركوي بالضبط كومبيناتوار استعملتي. دونك قول لها ودي استعملت لا بورت لوجيك كزور هي اللي كتمكنني من هاد الشيء. فوالا اللي ديال هاد لا غولاسيون ديالها. الا بغيت كي اي خاصني نعطي الاكس زيرو، الا بغيت كي نعطي الاكس كيبار نعطي الاكس 1. دونك هادشي اللي كاين. دونك دابا غادي نديرهم هنايا. دونك اكس هنايا ايكالا كومبيان؟ ايكالا 1. اكس هنايا ايكالا زيرو. ابخي هنايا اكس ايكالا زيرو، هنايا اكس ايكالا 1. فوالا. ومن بعد باش نمسح هنايا ابخي باش نتخاصي هنايا نتخاصي اللوجيغرام ديالي. فوالا مازال. دونك غادي نتخاصي دابا اللوجيغرام، غادي فقط ندير كاع كثر. يلا سير اسيدي. كونتور ندير كونتور دي كونتور موديلو 16. نديرو موديلو 16 مزيان. اسانكرون توجور اسانكرون، ولكن غادي ندير فخومونطون بحال درتي فخومونطون اكس غتعطيه ل1، و الا بغيتي دي كونتور دير الاكس ايكالا زيرو. هنا لانفيرس غادي تقلمو فقط. مزيان هذه هي اللي غادي نركزو عليها بعدا. ها هي موديلو 16. دونك هذه هي لي زيتاب اللي غادي دوز منها. كيطلع لك دير لي كونتور ولا دي كونتور موديلو نابورت كيل موديلو، غادي تشوف هذاك الرقم شحال مكتوب، شحال من بيت مكتوب فيه هذا، وماشي بالضبط هذاك الرقم ديال الموديلو ناقص 1. دونك 16 ناقص 1 يقال لكم بين 15. هذا الرقم هو اللي كتاخذ توجور، هذا الرقم ناقص 1. دونك 15 شحال من بيت فاش مكتوب فاش من 4 ديال اللي قلت ليه هو اشنو؟ 1 و1 و1 و1. هذا هو 15.
هذا هو 15. شحال من بيت؟ عندنا 4 ديال لي بيت. بما ان عندنا 4 ديال لي بيت دونك كومبيان باسكول؟ خاصني 4 ديال لي باسكول. فوالا ها البروميير باسكول، ها الدوزيام باسكول، ها التروازيام باسكول. ابخي غنمسح هنا باش تكون عندي ليسباس ديال لو كاتريام باسكول. فوالا ها كاتريام باسكول. فوالا توجور جي كا كي مع كي بار، كي مع كي بار، جي كا جي كا كي مع كي بار، كي مع كي بار، جي كا. مزيان. هذا شنو قال لي؟ قال لي فرومونطون. دونك شنو غادي ندير هنا؟ غادي ندير فقط اش هكا اش. قال لي فرون ديسوندون غادي نزيد هنا واحد لو بار. بما انه قال لي يا سيدي بلي فرومونطون غادي ندير فقط هكا اش ابخي اش ابخي اش. مزيان. دوزيام ايطاب شنو هي؟ لا باسكول ديالك شحال عنده من اونطري؟ عنده 3 ديال لي زونطري، هذه متفقين عليها. دونك الحاجه اللي توجور كونستونت ملي كنهضروا على كونتور اسانكرون شنو هي؟ هي 1 جي او كا ايكال 1 كنعطيو ليهم 1. هاي توجور هادي راه كونستونت. هاد دوزيام ايطاب. تروازيام ايطاب انت فاش خدام فرومونطون بغيتي لو اش ها اشنو طبق لي هادي. دونك بغيت الكونتور بالضبط. انا بغيت في هاد لوكا دابا غادي نخدم، ما بغيتش هذا غادي نخدم لا شنو قلت لكم مشيت حيت لوبجيكتيف ديالي هو رياليزي واحد السيركوي يدير لك الكونتور ودي كونتور اون ميم طون. فوالا دي كونتور. فوالا دي كونتور. ماشي دونك خاصني هذاك السيركوي اللوجيك اللي غادي نزيد هو لا بورت. شنو البورت؟ لا بورت كزور. فوالا لا بورت كزور. مزيان. دونك الحاجه اللي غادي نزيد هي لا بورت كزور. دونك ندير هنا لا بورت كزور حيت هذا توجور حنا اللي كنعطيو ليه السينيال دوروج غنعطيو ليه فرومونطون. هذا ما غاديش نديرو في البورت كزور، غادي نديرو في لو ريست هذوك اللي بقاو. مزيان هذوك اللي بقاو. فوالا حيت هذا توجور كي زيرو اسانكرون حنا اللي كنعطيو ليه السينيال دوروج. فوالا دونك توجور لا بورت كزور هنايا غادي نحاول نصغر حيت توجور المهم هادي راه باينه كزور راه باينه. دونك عندها واحد لونطري انا اللي كنعطيها كاينه هي اكس. انا اللي كنعطيها توجور هاد لونطري انا اللي كنعطيها هي اكس. يا ابخي دوزيام اونطري غادي تكون كيو، غادي نعطي ليها كيو. هاي توجور دوزيام اونطري انا اللي كنعطي ليها كيو. هاي فوالا هادشي اللي كاين. مزيان. ابخي السورتي ديالها فين غادي تمشي؟ السورتي ديالها غادي تمشي لاش. هاي فوالا السورتي ديالها غادي تمشي لاش. فوالا هادشي اللي كاين. دونك الا بغيت انايا بغيت الكونتور اش خاصني نعطي ليها واحد. فوالا الا عطيت ليها واحد شنو هي لاغول هادي اف ايكالا كومبيان ايكالا اكس مع كيو كزور كيو ياك كيو اي. دونك ايكالا كومبيان ايكالا كزور بار اكس اي بلس اكس كيو اي بار. مزيان. شنو قلت لكم؟ الا بغيت انا الكونتور غادي نعطي اكس غادي نعطي ليها واحد. شوف الا عطيت لي اكس واحد هنايا، الا عطيتو واحد لو بار ديال واحد هي زيرو مضروب في كي. هادشي كلشي كيمشي للزيرو وهنا هو اللي كيبقى لك بلس كي اي بار. دونك اف اللي هي مرتبطه مع اش اي توجور موان زان اش اي عفوا هو خاصني ندير هنا موان زان حيت اش هادي ديال اي توجور اي ومع اللي قبل منها. دونك اش اي ايكال توجور كي اي موان زان بار. هاهي واش هاد لا غولاسيون ولا واش هاد لا غولاسيون هي هادي
سي فغي هي هذيك سي بيان. الا بغيت دي كونتور اكس غادي نعطي لها زيرو، الا عطيت لها زيرو هذا مشى غيبقى لك هذا هي كيوبار. فالدوتر كا انا الا في الدوتر كا الا بغيتو في الدوتر كا الا بغيتو هنايا يكون فونكسيوني فرون ديسوندون. اش غادي ندير هنايا؟ غادي نشونجي هذا، غادي ندير فيه فرون ديسوندون. واشنو غادي نزيد فقط نزيد هذه نزيد هنا واحد لوبر هذا دابا الي فونكسيون فرون ديسوندون افيك الكونتور. الا بغيت الكونتور في هاد لوكا غادي نعوضو بزيرو، اكس غادي نعطي ليه زيرو، الا بغيت دي كونتور اكس غادي نعطي ليها واحد. دونك هادشي اللي كيتعلق بهذا الفيديو. كنتمنى انه من الاعجاب ديالكم واستفدتوا منه شي حاجه بسيطه. ابخي دابا غادي ندوزو شويه ديال المعقول، غادي نتعلموا شي حاجه اخرى جديده اللي هي اللي كتعلق بلي كونتور ودي كونتور. هنا دابا غادي نزير معكم في الموديلو. دابا هنا كنا كنخدموا كنخليو الكونتور ديالو هو اللي يرجع اوتوماتيكمون للزيرو، دابا انا اللي خاصني نتحكم فيه باش يرجع للزيرو. مزيان. دونك هادشي نخليو حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.